كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم پھر سے كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم باللہ بالله اس کو باللہ بہت زیادہ لمبا نہیں کھینچیں گے. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم تكفرون تكفرون فو رو تكفرون تكفرون بالله بالله كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم أمواتا فأحياكم أمواتا فأحياكم أمواتا فأحياكم أمواتا فأحياكم پھر سے كيف كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون ثم يميتكم ثم يحييكم يحييكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون ثم نہیں ثم إليه ترجعون ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون يحييكم یا پہ کیا ہے پیش. ٹھیک ہے، ساؤنڈ کیسی ہوگی؟ یو کہ یو. ٹھیک ہے، پھر سے پڑھیں. ثم سب پڑھیں.